السلام عليكم، معكم حمدي. عييت ما نشوف ونسكت، تنقول ندير هاد الفيديو ما نديروش، ولكن راه وصلت العظم وقلت ضروري ندير هاد الفيديو ضروري. كيف ما تشوفوا الناس في الحسيمه كيطالبوا بالحقوق ديالهم، تيديروا مظاهرات، من حقكم، وحنا كنا معاكم من طنجه حتى للقويره، حنا خوت مغاربة كاملين. طالبوا بالحقوق ديالكم، ولكن بغيتكم تعرفوا بانكم راه وسطكم واحد الميكروب خائن سميتو ناصر الزفزافي ولا القفقافي ولا الزفت ولا ما عرفت شنو هو. خاص كلشي يعرفوا على حقيقته. هذا راه حاشا واش يكون ريفي، ريف الرجال يطالبوا بحقوقهم، حنا معاهم، كنا مغاربة كنا معاهم، اللي تادينا تاديكم. ولكن هما من طالب بالحقوق ديالو، علاش ما يجيو المسؤولين؟ علاش مشى تخبى؟ طالب بالحقوق ديالك وخا يلبيو لك الحقوق ديالك، انت اصلا عندك اهداف وحده اخرى. شوف شكون اللي مصيفطك ولا شكون اللي من مور ظهرك، الله يعلم. ولكن واخا يردوا لك السردين ماشي ب2 دراهم، ماشي ب7 دراهم، غادي تنوض وغادي دير مسيره وحده اخرى، لان الاهداف ديالك حاجة اخرى، عندك هدف وحده اخرى من غير هذا الشيء. حنا كلشي عاقب بك، وكنتحداك تهز العلم المغربي وتطالب بحقك. كنا معاكم كنا، ولكن ملي شناك انت درتي لنا هاد العياقه ديال العالم واحد اخر بدل من العالم المغربي، وتتقول له حيطلع في الموازين، هذا علم ديال بلادنا، نموتوا على بلادنا، فهمتيني؟ اما تهضر دخل عبد الكريم الخطابي، عبد الكريم الخطابي تتعرفوا انت بوحدك، راه ديال المغاربة كاملين. ما تبقاش تدخل الدين بزاف في هذا الشيء هذا. وصلتك بهاد الدرجة تدخلتي الجامع وحبستي الخطبة ديال الجمعة كاملة، واش تتعرف الدين؟ انت كافر بالله، ما تتعرفش الاسلام، حاشا واش تعرف بالاسلام. هذه ماشي فعايل تحبس الناس على الصلاة ديالها. مين جبتي هاد الفكر ديالك هذا؟ مين فين قاري هاد الاسلام؟ فين حسيتي فيه بزاف؟ شي هاد العالم اللي تتعاير فيه نتايا، راه الواحد تيقول راه اللي يموت على ولادو ولا على بلادو، انت راك زدتي فيه بزاف. وتحية للناس ديال الريف، اما انت خائن ما عندكش بلاصة بيناتنا. وكنتمنى كلشي يبارطاجي هذا الفيديو باش يوصل له هو بالذات. السلام عليكم.